فارسي الأصل بغدادي النشأة، معتزلي الفكر، فيلسوف في الأدب وأديب في الفلسفة وشيخ في الصوفية. ظلمته حياة بغداد فأحرق كتبه. أبو حيان التوحيدي من هو؟ ولماذا اتهم بأنه ملحد ضال وصاحب زندقة وانحلال؟ إمام البلغاء علي بن محمد بن عباس المكنى بأبي حيان التوحيدي. يرجح كثيرون أن أصله من مدينة شيراز الفارسية، لكنه مولود في بغداد التي عاش فيها حتى وفاته، وشهد فيها تمزق الدولة العباسية وتفككها وشيوع الفساد فيها، فجاءت كتاباته صدى لعصره. عمل في حرفة والده بتجارة نوع من التمر المسمى التوحيد، ومن هنا جاء لقبه التوحيدي. والبعض يرجع اللقب إلى انتمائه إلى الفكر المعتزلي الذي يسمي أتباعه أنفسهم أهل التوحيد. وقد عاش أبو حيان في القرن الرابع الهجري، أما تاريخ مولده فلا يعرف على وجه التحديد، لكن على الأرجح أنه عاش بين عامي 311 و414 للهجرة. نشأ أبو حيان في فقر وعازة، وأراد أن يغير حاله فاحترف مهنة النسخ ببغداد، والتي أكسبته علما ومعرفة وثقافة واسعة، وأخذ العلم من أفواه رجاله، فتعلم النحو عن أبي سعيد السيرافي وعلي بن عيسى الرماني، وهما من أعلام ذلك الزمان، وأخذ الفقه الشافعي عن أبي حامد المروروذي الذي تعلق به أبو حيان تعلقا شديدا. أما الحكمة والفلسفة فدرسها على يد أبي سليمان محمد بن طاهر بن بهرام السجستاني، كما أتقن كتب علماء لم يعاصرهم كالجاحظ الذي يعترف به كأستاذ أول. جامع العلم والمعرفة. امتلك أبو حيان رصيدا زاخرا من المؤلفات في شتى العلوم، وكانت كتبه انعكاسا لثقافة عميقة وتكوين فذ، فأكثر التأليف بأسلوب سار به على نهج أستاذه الجاحظ، جمع فيه البلاغة والفصاحة والبيان وجسارة الألفاظ وثراء المعاني، وأحب إيراد النوادر والفكاهة، وله تركة كبيرة من الكتب والمؤلفات، أبرزها كتاب الإمتاع والمؤانسة الذي يعد أنفع كتب أبي حيان وأمتعها. حاضر فيه التوحيدي الوزير أبا عبد الله العارض في 40 ليلة على غرار 1000 ليلة وليلة. أيضا فإن من مؤلفاته كتاب البصائر والذخائر الذي جمع فيه ألوان المعرفة، وكذلك كتاب المقابسات الذي ضمنه 106 مقابسات أو محاورات بين العلماء مختلفة الطول، تبحث كل واحدة منها في موضوع مستقل، أوردها في قالب أدبي تكثر فيه الملح والنوادر. ومن كتبه ذائعة الصيت أخلاق الوزيرين الذي ألفه يهجو فيه الوزيرين ابن العميد والصاحب ابن عباد، وكتب أخرى كثيرة مثل الصداقة والصديق ورسالة في علم الكتابة وغيرها. يوم أحرق كتبه. عرف عند العرب قديما أن أهل الأدب والعلم هم أكثر من يقعون في شباك الفقر والعازة والحوج، حتى أن من يصيبه ذلك من عامة الناس يقال له أصابته حرقة الأدب، وكان أبو حيان التوحيدي ممن أصابتهم حرقة الأدب، فبعد نشأته وحيدا يتيما فقيرا توقع أن تغير العلوم والمعرفة حاله، لكنه كما ازداد علما ومعرفة بالوقت نفسه ازداد فقرا وعوزا، وقد كتب نصوصا تنبض بالألم من الفقر والعوز والحرمان، منها ما اشتهر عنه من قول: خلصني أيها الرجل من التكفف، أنقذني من لبس الفقر، أطلقني من قيد الضر، اشترني بالإحسان، اعتبدني بالشكر، اكفني مؤنة الغداء والعشاء، إلى متى الكسيرة اليابسة والبقيلة الذاوية والقميص المرقع. وحين يئس من حياته وناله ما ناله من ظلم وبؤس ولم تنفعه مؤلفاته ومعارفه، أحرق كتبه وهو في 90 من عمره،
ولم يفلت منها سوى 17 كتابا ذكرها ياقوت الحموي في معجم الأدباء. وفي سنواته الأخيرة اعتزل الناس لشدة شعوره بالغبن والظلم، ومات وحيدا بعد أن عاش قرنا من الزمن. كما عانى أبو حيان التجاهل من معاصريه، ما أثار الجدل بين اللاحقين، إذ اتهمه الفقيه الحنبلي أبو الفرج بن الجوزي بالضلالة والزندقة، بينما وصفه الإمام شمس الدين الذهبي الدمشقي في موسوعة سير أعلام النبلاء بأنه ضال ملحد. كذلك قال عنه ابن حجر العسقلاني المصري أنه صاحب زندقة وانحلال. بالمقابل مدحه ياقوت الحموي في معجم الأدباء قائلا عنه: هو شيخ في الصوفية، وفيلسوف الأدباء، وأديب الفلاسفة، ومحقق أهل الكلام، ومتكلم المحققين، وإمام البلغاء. وأنت، ما رأيك بأبي حيان التوحيدي؟ وهل كان محقا في إحراقه لكتبه؟